بعد استيلاء حركة طالبان على السلطة في أفغانستان مشاهدينا، تواصل الدول الغربية وأبرزها الولايات المتحدة وفرنسا وبريطانيا عمليات الإجلاء التي تقوم بها لنقل مواطنيها وعدد من المواطنين الأفغان. مستشار الرئيس الأمريكي للأمن القومي جيك سوليفان قال إن حركة طالبان وافقت على السماح بممر آمن للمدنيين الذين يسعون للانضمام إلى الجسر الجوي هذا الذي تديره الولايات المتحدة من كابول، فيما أكدت وزارة الدفاع الأمريكية وصول قوات إضافية إلى المدينة لتأمين المطار.